أعزائي تلاميذ سنة أولى متوسط، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نشوفوا مراجعة لفرض الفصل الثاني. هذا الفرض سيكون من لا دوزيام سيكونس اللي هي جيكسبليك لي ديفيرونت بوليسيون. نشوفوا هذا لو تكست. لو تكست واش يقول؟ يقول بوركوا لي زو بوتابل سونتيل بولوي. نعاود نقول بوركوا، لماذا لي زو هو الجمع نتاع لو الماء، المياه. بوتابل، بوتابل هذا ادجيكتيف معناها الصالحه للشرب، نقولوا لها بوتابل. سونتيل سي بولوي يعني راهي ملوثه. لو est une ressource naturelle indispensable يعني الماء راه مصدر طبيعي، يعني لا يمكن الاستغناء عنه. زيد pour l'homme للإنسان بطبيعة الحال. De nos jours في أيامنا هذه elle est en train de se raréfier. Regardez هنا عندكم elle est en train. En train معناها في طريق واش؟ في طريق الندرة. se raréfier يعني يولي نادر، في طريقه باش يولي نادر. est en train. elle c'est qui elle؟ elle c'est quoi؟ c'est l'eau. باش ما يعاودليش كلمة l'eau féminin. باش ما يعاودليش كلمة l'eau يقول لي elle pour éviter la répétition. Elle est aussi de plus en plus polluée. وزيد فوق شي هذا راه ملوث. سيتادير، شوفوا هذه سيتادير واش فاولنا على كلمة سيتادير يعني هذه سيت اون غوفورميلاسيون. قلنا نعرفوا الغوفورميلاسيون بسيتادير وكذلك باوترومون دي. سيتادير اللي هي يعني، سيتادير يعني سوي بار لاكتيفيتي humaine يعني راه يعني الماء هذا راه يعني توسخ بواش؟ باغ لاكتيفيتي بواسطة النشاط نتاع humain الإنساني، يعني النشاط نتاع البشر. دابور دون سا في كوتيديان يعني في حياته، دون سا في حياته كوتيديان معناتها اليومية. L'homme produit des eaux usées par la lessive, la vaisselle, le ménage etc. شوف l'homme الإنسان واش يدير؟ برودوي ينتج واش؟ دي زو usées يعني ينتج مياه مستعملة، يترك مياه مستعملة. باغ كوا بواش يدير لنا مياه مستعملة؟ باغ لا ليسيف بالغسيل، الغسيل لا ليسيف يعني الغسيل نتاع الملابس، لا فيسيل الغسيل نتاع الأواني، لو ميناج يعني نتاع البيت بصفة عامة، الغسيل هذا كامل نسميوه مياه مستعملة، يعني الإنسان واش يدير؟ يطرح ينتج لنا مياه مستعملة. Ensuite, l'agriculture rejette dans la terre, dans l'eau d'irrigation, des engrais et des pesticides. نعاودو نقراوها بشوية. Ensuite كذلك l'agriculture الفلاحة rejette dans la terre. واش دير الفلاحة؟ يعني ترمي في الأرض et dans l'eau وفي الماء واش تحط؟ d'irrigation des engrais يعني تحط كيما حنا لي بيستيسيد هادو لي زونغري المبيدات والأسمدة. fort dangereux يعني وهي خطيرة جدًا. fort dangereux pour l'homme للإنسان. les plantes et les animaux يعني خطيرة على الإنسان وعلى les plantes اللي هما النباتات وعلى شكون؟ وعلى les animaux اللي هما الحيوانات. de plus l'industrie produit de nombreux déchets chimiques يعني الصناعة. l'industrie هي الصناعة. شفنا l'agriculture اللي هي الزراعة، l'industrie اللي هي الصناعة. produit واش تنتج؟ de nombreux déchets يعني فضلات كيميائية. chimique déchets هي الفضلات، nombreux معناتها beaucoup يعني كثيرة. déchets الفضلات chimiques الكيميائية qui se vont éliminer dans l'eau des rivières et des lacs يعني اللي غالبا ما تكون تروح وين؟ تروح للمياه الأنهار ومياه البحيرات، البرك هذيك والبحيرات. يعني هذه لي برودوي، هذه المواد الكيميائية، الفضلات نتاع المواد الكيميائية تروح للأنهار والبحيرات. زيد واش قال لي هنا؟ قال لي لا بوليسيون دولو يعني تلوث الماء est un problème grave يعني راه مشكل grave خطير qui a des conséquences اللي عنده le verbe avoir معناتها عنده des conséquences نتائج désastreuse معناتها catastrophique معناتها كارثية sur على شكون؟
نتائج كارثية على الhomme على الإنسان ainsi que sur son environnement وكذلك على المحيط ولا البيئة environnement هي المحيط أو البيئة نتاعو يعني نتاع l'homme son environnement. Il est grand temps qu'il adopte un comportement plus respectueux يعني راه وقت لازم الإنسان واش يدير يتبنى adopt معناتها يتبنى un comportement سلوك plus respectueux يعني أكثر احتراما de la nature للطبيعة احتراما للطبيعة afin de هنا عبر لي على لو بوت afin de لكي sauvegarder toutes ses ressources لكي يحافظ على جميع مواردها يعني الموارد نتاع الطبيعة. تكست ادابتي اون كارتا 2005 جونيور. نروحوا لي كيستيون. واش قال لي في لي كيستيون؟ قال لي سو تكست اي اكسبليكاتيف ناراتيف ديسكريبتيف. شوفوا جماعه ديما قلنا بروميير اني سنه اولى نقراو في لي تكست اكسبليكاتيف اللي تشرح دوك نقول له تكست اي اكسبليكاتيف يعني يشرح شرحي. دوزيام لا بوليسيون ديزو اي دوريجين يعني قال لك المياه تلوث المياه لوريجين تاعو المصدر نتاعو انيمال حيواني ناتورال طبيعي ولا هيومان بشري. المصدر نتاع تلوث المياه قلنا بشري الزراعه والصناعه وشفنا المياه المستعمله اللي في المنزل هذه كامله بسبب البشر الانسان نقولوا هيومان. زيد ثلاثة قال لي ريبون باغ فغي او فو اجب بصحيح فغي او خطا اللي هو فو. لو دوفيان غاغ الماء اصبح نادر. هادنا نقولوا حنا كي نشوفوا هنا واش قال لي؟ ما قاليش الماء أصبح نادر، قال لي est en train l'eau شوف هنا قال لي elle est en train de se raréfier يعني راح يولي نادر. est en train يعني في طريقه إلى الندرة، في طريق مازال ما ولاش نادر. دونك هنا كي قال لي l'eau devient rare واش نقول له أنا؟ نقول له faux. زيد قال لي غوليف دو كوز دو لا بوليسيون ديزو. قال لي ابحث لي على زوج اسباب. شوفوا لي كوز هما كوز معناتها الاسباب. ها روح نحوسوا على زوج اسباب. حنا كي نجيو لهنا نتاع لا بوليسيون ديزو حنا كي نروحوا لهنا نروحوا لدابور. شوفوا مع دابور l'homme produit des eaux usées par la lessive, la vaisselle, le ménage. هذا راه سبب. روح نشوفوا سبب آخر. روحوا لأونسويت. ها واش نيا في أونسويت؟ قال لي l'agriculture rejette dans la terre et dans l'eau d'irrigation des engrais et des pesticides يعني الأسمدة هذوك والمواد الكيميائية هذوك كل هادو راهم أسباب. حتى عندنا السبب الثالث دو بليس هذا راه سبب ثاني. يعني هو قال لي خير غير زوج اسباب انا نخير له زوج اسباب. نروح لدابور نهز السبب الاول زيد نروح لأونسويت نهز السبب الثاني. ها واش كاين كذلك؟ قال لي 5 غوليف دي تكست لي كونيكتور دو نيميراسيون. شوفوا جماعه لي كونيكتور دو نيميراسيون واش هما دابور هذا كونيكتور دو نيميراسيون معناتها باش نرتب ولا باش نكلاسي واش اسمهم الاسباب ولا الحجج اللي راح نمدهم. عندي دابور عندي اونسويت عندي دو بليس وعندي دو بليس. هادو هما دابور اونسويت و دو بليس. هادو هما لي كونيكتور دي نيميراسيون. زيد واش قال لي كذلك؟ قال لي غوليف دي تكست ثاني اون ريفورميلاسيون. هضرنا عليها لو ريفورميلاسيون من قبل. واش قلنا الريفورميلاسيون؟ قلنا نلقاوها اوترومون دي بصيغه اخرى او بسيتادير. هايدا كوم سيتادير يعني سيتادير سوي باغ لاكتيفيتي هيومان. نتوما هزوا هذه اللي تبدا بسيتادير ولا باوترومون دي وكملوا لا فراز. قولوا هذه هي الريفورميلاسيون معناتها اعاده الصياغه. اعاد لي الصياغه بطريقه اخرى يعني باش يزيد يشرح لي اكثر. دونك هذه هي لا ريفورميلاسيون يعني سيتادير نعاودوها سيتادير سوي باغ لاكتيفيتي هيومان. هذه هي الريفورميلاسيون. زيد واش اللي كاين كذلك؟ قال لي اون بروبوزيسيون سيبوردوني ريلاتيف. اتونسيون ريلاتيف. شوفوا جماعه لا بروبوزيسيون سيبوردوني كيف تعرفوها؟ تبدا هي اللي تجي بعد كو. هذيك هي الجمله نسميوها لا بروبوزيسيون سيبوردوني. شوفوا والريلاتيف اللي لازم تلقاو قبل كو تلقاو ان نو ان جروب نومينال ما تلقاوش فعل. هذه كومبليتيف كي يجي قبل كو فعل فيرب نقولوا عليها لا بروبوزيسيون هذه كامله كومبليتيف. اللي يجي قبلها اسم نقولوا عليها بروبوزيسيون ريلاتيف. نحوسوا هنا على ريلاتيف اللي فيها الكو. نشوفوا على اللي فيها الكو
نروح أنا ديريكتومون واش نديرو، نروحو ديريكتومون للتصحيح. أها، وين هي لا proposition في النيميرو، في النيميرو 5 نروح هنا في التصحيح النيميرو 5. فوالا شوفوا هنا آآ relatif واش قال لكم qui a des conséquences désastreuses sur l'homme. شوفوا هنا qui a هذه هي لا proposition تقولوا لي على حتى relatif. شوفوا باش نشرحوا كلمة relatif نرجعوا للنص. أها، ونروحوا نشوفوا الجملة هذيك qui a أسنا نشوفوا على هاي هنا. شوف l'eau شوف la pollution de l'eau est un problème grave. شوفوا problème grave هذا سي l'adjectif نتاع problème. بما خلصت قبل que ولا كي واش كاين؟ كاين un nom. تقولوا لي نو وغراف ماشي انه adjectif. معليش adjectif هو معناتها الصفه نتاع لو نو. l'adjectif ما عندوش اهميه، احنا يهمنا لو نو. ها un problème يعني مشكل خطير. شوف من بعد جات كي، هذه كي نسميوها بروبوزيسيون سيبوردوني اللي بالكو وكي نقول لهم بروبوزيسيون سيبوردوني. علاه قلنا عليها غولاتيف؟ على خاطر جا قبلها اسم. كون جا قبلها فعل هنا نقولوا عليها بروبوزيسيون سيبوردوني كومبليتيف. مادام جا قبل كو ولا كي جا قبلها اسم اللي هو بروبليم، معليش كي يجي بعده صفه ما يهمش، مش مشكل. المهم راه عندنا اسم ومعه صفه ولا اسم وحده مش مشكل. هنا نقولوا هذه كامله نسميوها بروبوزيسيون سيبوردوني على اللي بعد قبلها كو، وثاني حاجه نسميوها غولاتيف على اللي قبل الكو جا ولا الكي جا اسم. زيد واش يقول لي السؤال السادس؟ قال لي غولاف دي تكست لو سينونيم نتاع لي مو سوليني. عندكم لو بولوي وعندكم لوم دوا بروتيجي لا ناتور. شوفوا احنا واش كاين هنا في 6. واش قال لي؟ لو بولوي الماء الملوث معناها لو اي سويي معناتها بولوي. ها الماء راه تلوث معناتها بولوي معناها سويي. لوم دوا بروتيجي لا ناتور الانسان يجب دوا لازم عليه بروتيجي يحمي لا ناتور. لوم دوا sauvegarder لا ناتور هاي عندنا بعدك في النص. sauvegarder معناتها بروتيجي، بولوي معناتها سويي، وسوفغاردي معناتها بروتيجي. هادو دي سينونيم نعرفوهم نحفظوهم. لا بروبوزيسيون سوليني اكسبريم كوا 7. نروح حنا نشوفوا لا بروبوزيسيون سوليني. واش هي لا بروبوزيسيون اللي راهي مسطر لنا تحتها في النص؟ نحوسوا على لا بروبوزيسيون سوليني. شحال الرقم نتاعها؟ الرقم نتاعها هاي هنا. La nature, les animaux et les plantes sont en danger parce que. شوف هنا هو على واش سطر لكم؟ سطر لكم على les mers et les océans sont pollués. قال لكم هذه parce que les mers et les océans sont pollués. قال لكم هذه كالي لا ناتور نتاع لا بروبوزيسيون سوليني اكسبريم لا كوز ولا لا كونسيكونس. حنا لقينا parce que قلنا كارو parce que وغراس او اكوز دو يعبروا لي على لا كوز. دونك هذه لا بروبوزيسيون كامله parce que les mers et les océans sont pollués هذه كامله تعبر لي على لا كوز. علاه اللي جات قبلها جات كلمه parce que اللي هي تعبر لي لان، تعبر لي على لا كوز. زيد واش اللي كاين ثاني؟ ويت الكونجيغيزون. قال لي كونجيغ لي فيرب في الباسي كومبوزي. شوفوا هنا عندكم tu respecter l'environnement nous concernés par ce problème. عندكم ان فيرب برومي جروب وان فيرب برومو جروب. كيف نصرفوهم؟ سهله. مع tu واش نديرو؟ نحطوا افوار وهذه نحطوا افوار بيسك هادو يتصرفوا مع افوار ماشي مع اتر. لي فيرب اللي يتصرفوا مع اتر هما arriver زيد monter tomber entrer هادو يتصرفوا مع اتر. مي ريسبكتي وكونسيرني يتصرفوا مع افوار. نقولوا تي مع افوار واش نقولوا؟ جي ا اي تي ا اس. نقولوا تي ا اس. ريسبكتي نديروا البارتيسيباسيون نحيو الاو ار ونحطوا او اكسون وخلاص. ما نديروا لا او نتاع الفيمينا لا اس تاع البلوريال باسكو مع افوار ما نزيدوا لا او لا اس. نقولوا تي ا اس ريسبكتي لونفيرونمون. نو نستعملوا بعد افوار نقولوا جي ا اي تي ا اس ال ال ا. nous avons نقولوا nous avons concerné بعد نحيو الاو ار ونحطوا او اكسون ونكملوا الجمله. هاو نشوفوها هنا في التصحيح باش تشوفوا التصحيح في 8. هايداكم هنا tu as respecté au accent l'environnement. Nous avons été concernés. هنا واش قال لي؟ هنا نسى اتر. نورمالمون اتر نسى اتر. نورمالمون يحط اتر باش نحطوا البارتيسيباسيون تاع اتر. نورمالمون يقول نو nous être concernés باش être نديروا لها نديروا لها واسمو نديروا لها في البارتيسيباسي. هو هنا نسى الاتر تولي nous avons été concernés.
زيد قال لي فورم بوي اكورد البارتيسيب باسي في ناف. حنا نروحو نشوفو ناف، واش نلقاو في البارتيسيب باسي؟ أها، شوفوا في ناف قال لي لي زوم سون. شوفوا ديجا عندكم اتر، مع اتر واش نديرو؟ نديرو البارتيسيب باسي. واش هو البارتيسيب باسي؟ في الاو ار البرومي جروب نفاسيو الاو ار ونحطو او اكسون، نحطو او اكسون يولي لي اريفي بالاو اكسون. اي عندي اتر مع اتر نشوفوا الجمع، قلنا مع افواغ ما نزيدوش اس او كي يقعد لي قبله جمع ولا مؤنث، بصح مع اتر نشوفوا مع اتر لازمنا نشوفوا il s'accorde. نقولوا او اكسون ها لي زون بلوريال نزيدو اس. زيد نقولوا ا تروفي لا سوليسيون لو اي تريتي عندي اتر. شوف واش نديروا للتريتي، نديروا لها او اكسون باش تولي لي بارتيسيب باسي، ومادام عندي اتر نروح نشوفوا مع لو بلوريال ماشي بلوريال دونك ما نزيدش اس. فيمينا ولا ماسكيلا؟ فيمينا، لو قلنا مؤنث فيمينا دونك نزيدو او نتاع الفيمينا. دوكا نشوفوا التصحيح. بون بوتيتر اوتيليزي. شكون هو اللي اوتيليزي؟ قال لي لو اي تريتي بوي بو اتر اوتيليزي. شكون هو؟ لو. دونك واش نزيدو نديرو الاوتيليزي؟ نديرو لها او اك، نحيو الاو ار ونديرو او اكسون ونحطو الاو نتاع الفيمينا. علاه؟ باسكو شكون هو اللي اوتيليزي بعدا لو او يكمل الجمله يتكمل. بور لاغريكولتور. ها نشوفوا 9، ها نشوفوا نيميرو 9. هاي هنا شوف لي زوم سون اريفي، زدنا الاس على خاطر لي زوم بلوريال. لو قلنا فيمينا هاو درنا او اكسون، عادي نديرو الاو اكسون تاع البارتيسيباسيون ومن بعد الاو نتاع الفيمينا على خاطر لو فيمينا. بوي بو اتر اوتيليزي، زدنا الاو نتاع الفيمينا درنا او اكسون اوتيليزي بارتيسيباسي وزدنا الاو على ما الاو باسكو اوتيليزي بعدا تعود على لو بور لاغريكولتور. زيد واش بقى لي في الاخير؟ عندي اون فراز نديرها في البلوريال. واش هي لا فراز هذه؟ قال لي لو اي بولوي اي دوا اتر تريتي. لو اي بولوي اي دوا اتر تريتي. حنا هاو كيفاه نخدموها. شوفوا مليح. لو مذكر في الجمع واش زدنا له؟ اللي زدنا له اكس. شوف اللي خلصوا بالا يو ولا الاو ا يو في الجمع نزيدوا لهم اكس، يولي ما نزيدوا لهمش اس، نزيدوا لهم اكس. زيد ايبولوي كان عندنا لو اللي هو ال نقولوا ال اي مع اي ال افيك اس، ما نقولوش ال افيك اس اي. كونجيغيزون تبدل مع ات نقولوا جو سوي تي il ال اي نو سون vous êtes il ou elle sont سون. بولوي لو كان عندي بولي غير بالاو، كانت غير كاينه غير او على ما او باسكو لو فيمينا سانغيلي دونك ولا لي فيمينا بلوريال. واش نزيدو الاس. اي دوا لو فيرب دوفوار نقول جو دوا tu dois IS IS من بعد il ou elle doit بالتي. nous devons vous devez il ou elle avec S les autres كلاتي doivent نحفظوه le verbe devoir نحفظوه. être traité traité كانت بالاو دوك ولات لي لي زو جمع بعدا نزيد لها الاس دوك يعني الكل زدت لهم الاس. شوفوا جماعه بور لا برودكسيون اكريت انا راح ندير لكم السنوات الاولى ندير لكم دي برودكسيون على على التلوث، على تلوث الماء، تلوث الهواء. راح نوجد لكم دي برودكسيون اكريت ونخدمها لكم ان شاء الله في القناه. شكرا لكم اعزائي التلاميذ، نستنى الاعجابات نتاعكم في الفيديو. اللي مش مشترك يشترك في القناه، ونستنى في اقتراحاتكم على في التعليقات. بارك الله فيكم والى فيديو اخر ان شاء الله.